حياتك. الله يحفظك، ما مصيفطيننا من عندهم. الطريق اول شي بديل واقيلا الدريه غلطه فيهم 10 درهم عام. ايمن اكراكس، المدير ديال هاد شركة فيس برادر، تابعين حنا groupe كازافيس، تركي مغربي. حنا في النصف، في الصيفار نصف تركي نصف مغربي، وان شاء الله هذه بدينا دابا عامين والحمد لله راه حنا في تطور دائم، وشاركنا في هاد la foire هذا ان شاء الله باش نفتحوا اكثر على زبناء جداد ان شاء الله. حنا normalement كان الاختصاص ديالنا هو تزويد الناس بجميع البراغي ولا اي حاجة صناعيه، fixation professionnelle. Par exemple، على سبيل المثال، مثلا الفيسات، les écrous، les tiges، les chevilles، جميع الاشياء اللي عندها علاقة بالتثبيت او ال fixation. الناس اللي بغات دير اهمية وتعرف على هذا الشيء بالضبط في المغرب هنا، عارفين بان السلع التركية والمغربيه تبارك الله. الحمد لله السلع جوده عاليه، وعندنا كنصنعوا هنا، ما كنقتصروش غير على الاستيراد. هنا عندنا مصنع هنا تنصنعوا، والحمد لله تلبيو تقريبا الطلبيات ديال السوق المغربي الحمد لله. كلمة اخيرة للناس اللي تعرف. الكلمة أخيرة، إن شاء الله كنتمنى بعد هذا المعرض إن شاء الله يدوز بخير وعلى خير ويعطي الثمار ديالو لينا والجميع الناس إن شاء الله. ودائما إن شاء الله التعاون التركي المغربي دائما راه تيكون عنده واحد الطعم خاص بالنسبة لي أنا كتركي مغربي، والحمد لله إن شاء الله نتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير في هذا وندخلوا على شي مارشيات جداد. شكرا إن شاء الله. شكرا شكرا. الله يجازيك. لا تنسوا زر الإعجاب والاشتراك بجريدة كاسبريس فضلا وليس أمرا.